ايه ده؟ ده الفيلم رعب قوي كده ليه؟ يا نهار اسود، ايه ده؟ ده شكل كده الفيلم ده رعب. عندك حق يا لامبو، وانا كمان بدأت اخاف. وانا كمان. ايه ده؟ يعني العيال قاعدة خايفة كده. يا حاج، يا حاجة، ما انا قلت لك اتفرج على الفيلم ده انا وانت بدل ما العيال قاعدة خايفة كده. ما انا كمان خايفة يا حاج. ايه ده؟ هي اللمبة بتعمل كده ليه؟ هي اللمبة عمالة تنور وتطفي ليه؟ انا قلبي اتوغوش من الفيلم ده. انت مش شايف اللمبة اللي عمالة تنور وتطفي؟ عندك حق يا حاج. بقول لكم ايه يا ولاد، ما تيجي ننزل عشان الفيلم ده شكله كده ما يطمنش. عندك حق يا بابا. عندك حق يا بابا، وانا كمان هنزل. هي جت عليا انا كمان، انا هقوم. يلا يا ولاد يلا. ايه اللعب اللي انا فيه ده؟ يلا يلا يا ولاد يلا.